لما نسأل حد انت منين ويقول منطقته بنقوله أجدع ناس. في الإنجليش بيقولوا salt of the earth، وده بسبب قيمة الملح وإنه بيخلي للأكل طعم. They're fine people, salt of the earth. The salt of the earth, as Americans like to say. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما نشرح لحد حاجة بنقوله فاهم قصدي؟ في الإنجليش do you know what I mean، علشان نتأكد إنه معانا على الخط. Do you know what I mean? Do you know what I mean? Do you know what I mean? ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. نكون بنفكر في حاجة وحد أو حاجة اتقطعنا بنقول قطعت حبل أفكاري. في الإنجليش lost or broke my train of thought، وده تشبيه لتسلسل أفكارنا بمحطات القطر. Lost my train of thought. Sorry, I broke your train of thought. Please keep going. This is exhilarating. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. الشخص المشهور بأفعاله وكل الناس عارفاه بيكون غني عن التعريف. في الإنجليش needs no introduction، يعني مش محتاج مقدمة. A champion who needs no introduction anywhere in the civilized world. Tonight's keynote speaker needs no introduction from me. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. الغلط الغير متعمد بنقول عليه غلطة مش مقصودة. في الإنجليش an honest mistake، بمعنى غلطة بحسن نية. Honest mistake, all right? Honest mistake. Just get the money. Come on, Jack. It was an honest mistake. An honest mistake. That's just an honest mistake, isn't it, boy? ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما نصمم نعمل حاجة بغض النظر عن اللي هيحصل بنقول مهما كانت الظروف. في الإنجليش rain or shine، بمعنى سواء الجو ممطر أو مشمس. Okay, rain or shine, we're gonna have school. And I will see you safely to your destination, rain or shine. This is your WWEN weather person saying I'll be with you again tomorrow evening, rain or shine. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما نتعرف على حد جديد بنقوله تشرفنا أو تشرفت بمعرفتك. في الإنجليش nice to meet you، بمعنى سعيد بمقابلتك. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. الدافع ورا الفعل بيكون أهم من الفعل نفسه، علشان كده الأعمال بالنيات. في الإنجليش it's the thought that counts، بمعنى المهم النية. It's the thought that counts. It was an awful idea, but I suppose it's the thought that counts. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. لما يكون حد أو حاجة شكلها من بره جذاب بس من جوه عكس كده بنقول من بره هلا هلا ومن جوه يعلم الله. في الإنجليش all show no go، بمعنى منظر على الفاضي. Show no go. He's not going anywhere, Donna. He's all show and no go. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس. مهم ناخد بالأسباب لأن اللي بيسعى ربنا بيعينه. في الإنجليش God help those who help themselves، يعني ربنا بيساعد اللي بيساعدوا نفسهم. But I also think God helps those who help themselves. But God helps those who help themselves. Well, out here we say God helps those who help themselves. ودي صورة الإديوم اللي جاي، لو عرفتوا اكتبوا في الكومنتس.